أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. ما شاء الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. سبحان الله. واعتصموا بحبل الله جميعا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله بارك الله في صوتك وفي عمرك. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. ما شاء الله. فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. جميل ما شاء الله. واعتصموا بحبل الله جميعا
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. ما شاء الله ما شاء الله. فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. الله. كذلك يبين الله لكم آياته. اللهم زد فزد. ما شاء الله. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الله. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. سبحان الله. ما شاء الله. يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف. الله. بارك الله. يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. سبحان الله. حياك الله. وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا
الذين تفرقوا ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. ما شاء الله. وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. الله، نعرة التكبير، لله التكبير. ما شاء الله، حياك الله، جزاك الله خيرا. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب. بارك الله في صوتك وفي عمرك، ما شاء الله. أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله. سبحان الله، سبحان الله. هم فيها خالدون. الله. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. الله، ما شاء الله. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. الله أكبر كبيرا، ما شاء الله. وما الله يريد ظلما للعالمين.
الله ترجع الأمور. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. اللهم زد فزد.